لنا الآن أيها الإخوة، فننتقل إلى أجواء الشعر والكلمة العذبة الحلوة يفتتحها الشاعر الكبير الأستاذ شرب العيني. الحقيقة التجمع ظلمني انه يخليني احكي وراء اثنين من اكبر بلغاء اللغة العربية باستراليا، الشيخ الهلالي والشيخ زيدان. ما بعرف شو بكنت اسمعوا مني من بعد ما سمعتهم. الشعر الغريب ماشي ماشي. بحبكن لا تسألوني ليش، بشوف فيكن كل ايامي وقديش جمعتوا سهر قديش من شان تصفى شوي احلامي. يسلم تجمع جامع الاحباب ويسلم رئيسه راشد الحلاب. يسلم تجمع جامع الاحباب ويسلم رئيسه راشد الحلاب. نقال اخ قلوبنا بتبكي، نقال خي بترقص بتحكي، وكلمة يا اهلا بتفتح الابواب. الشعر لولاكن ما اسمه الشعر، وبيناتكن زين الحسن عطول. الكلمة اللي بيقولة لو بيخلص عمر الأجيال بتخبر شو كان يقول. يا دل الشعب بيهمل الختيار، ويا دل أم كبارها ضاعوا، الختيار كنز كبير مهما صار، العم يجلحوه اطفالهن جاعوا. مراية التاريخ بتعكس الانوار، ومنبع خلود الكل اتباعه، وحربي بصدر الخاين الغدار، وخنجر بقلب التاجر، وفينا وبكل وقاحة بلادنا باعه. خايف من هالوقف بدربي، الشك صابي عن بعيوني، السكبوا لي بديني الكذب لزتوني بدنيا مجنوني. الناس اللي عم بيبيعوا حالن للشيطان الوقف قبالن، عاري من ورقات الدين تصاروا بفيات خيالن، يمشوا هني في زعانين. ارقامن اكلت ارقامي، وحسابن غطى عحسابي، وطولت بعيونهم ايامي، دقوا ع اوتار اعصابي، افتكروا انه جنوني قرب، واعصابي من الدق بتتعب، وما عرفوا وقت اللي بتعذب بيتشتت عمري بعزابي. سروا عنك ولدي الخبز، سرقوا عندا ولدي الخبز وتركوا طفالي عم بتصرخ، قالوا لي طعميهن عز تعزك بالبطن يفرخ، تاري اللي ما عنده أطفال عم يقتل تيجمع مال، ما بهمه تفنى عيال بهمه هالكون يدوخ. خايف من ايديهن تطول وطال الغربة وسكانة، خايف من إجرام يوصل ويقضي عم حبة إنسانة، خايف من إشيا مجهولة من ناس بتخلق بالليل، عيون مفتوحة ومسطولة وعشفاف صرخات الويل. لو فيي أخلق من حالي عالم يعرف شو اللي صار،
يمكن كنت بطمم بالي وبسرع خلف الليل نهار، لكن كلن ملهيين عم بيموتوا فرحانين، نبهتن قالوا مسكين فخاري كسر فخار. وينن وينن شو اللي صابن؟ الكانت أمشاد مضوية، الأرض انتليت من أحباب وبعد عقول هي هي. ما عرفوا الماضي ما بيرجع والحاضر مش ممكن يركع، ومهما ركضوا موت أسرع وآخرتن للشر هدية. وينن وينن هاللي كانوا توع الدنيا من كلماتن، والقلب الضيع إيمانه يلاقي إيمانه بحكياتن، ضاعوا لن من مجدن ضاع وصاروا السلعة العم تنباع، وبيوتن للغير مشاع والشوك مغطى طرقاتن. يا شعب الواقف بالعدمة والنور بإنديلك حامل، ناطر حتى تقلن كلمة تطوي وتكبر قد النجمة أو تصغر وتصف مشاعل. دبحوك ودهنوا جزمات، باعوك وعبوا خزنات، وبعدك عم تسمع كلمات، قاتلهن يا شعبي قاتل. وصلوا عليك ووصلوا علي، وما بتفرق لولا اغتالوني، ما دامك رح تبقى فيي القلب الروح وضو عيوني. حكيت لك كلمي بالسابق، شفتك فوق الكلمه مارق ومغطى عيونك والسارق عم يسرق من بيت الموني. فبرك من ضافيرك خنجر، شبكوا بصدرن لا تتأخر، ايديهن خنقت انفاسك واجرامن عم يقوى اكتر. ساعدني وحد قداسك مع تقدينك حتى يكبر جسمك ويخافوا من قياسك قدام المارد. يا شعبي عطول الحكام بتسخر. لقد سكب الشاعر الكثير شبر العيني كل ما في جوبته من أصالة شعرية، ووضع اليد على الجروح التي يعاني منها ليس فقط الشعب اللبناني وإنما الشعب العربي بشكل عام.